طابت أوقاتكم بكل خير من الفضائية الإريترية. نقدم لكم نشرة الأخبار والمستهل بأبرز العناوين. وفد إريتريا يشارك في اجتماع ارتفاع مستوى سطح البحر والدعم الإنساني الطارئ للسودان في نيويورك. إحياء اليوم العالمي للسيطرة على داء الكلب. حاكم إقليم القشبركة يعقد سيمينارا حول دور تنظيمات الجبهة في الأنشطة التنموية. بوتين يقترح مراجعة قواعد استخدام الأسلحة النووية. للمرة الأولى سفينة حربية يابانية تعبر مضيق تايوان. اجتماع أممي حول التهديد الوجودي لارتفاع منسوب مياه البحر. شارك وفد إريتريا برئاسة وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح في اجتماع تهديد ارتفاع مستوى سطح البحر وأهمية المساعدة الإنسانية العاجلة للسودان، الذي عقد في نيويورك في 25 سبتمبر على هامش الدورة 79 للجمعية العامة للأمم المتحدة. وفي خطابه في اجتماع رفيع المستوى حول ارتفاع مستوى سطح البحر، أوضح الوزير عثمان بأن إريتريا لديها إيمان راسخ عن أهمية وضرورة الحفاظ على ترسيماتها الأساسية والحدود المائية، واحترام الحقوق السيادية والقانونية للدول في مناطقها المائية وفقا للقانون الدولي، ومساهمة الدول ذات الحدود المائية في إدارة مياه تضمن في تأمين وتطوير مستدام ومستقر. وأوضح الوزير عثمان أن إريتريا تؤمن بأن تطوير التفاهم المشترك والتدابير الملموسة أمر ضروري للتصدي للتهديدات الناجمة عن ارتفاع مستوى سطح البحر وتحدياته القصيرة والطويلة الأجل، فضلا عن احترام حقوق وحياة وثقافات المتضررين. وحول أهمية تقديم المساعدات الإنسانية الطارئة للسودان، أكد الوزير عثمان مجددا دعم إريتريا القوي للشعب السوداني، وقال أن حكومة وشعب إريتريا أظهر صداقتهم من خلال دعمهم للأشقاء السودانيين على الرغم من الموارد المحدودة. وذكر الوزير عثمان أن إريتريا تعمل مع الشركاء الرئيسيين والمبادرات الإقليمية في الجهود الدبلوماسية لضمان وقف فوري وشامل لإطلاق النار لضرورته لإنهاء الأزمة الإنسانية، وأكد أنها ستعمل جاهدة على تحقيق ذلك. تم اليوم 26 من سبتمبر إحياء اليوم العالمي لمكافحة داء الكلب. وقال المدير العام لقسم الإرشاد الزراعي في وزارة الزراعة سيد سمرة أملصوم أن هذا اليوم هو بمثابة تذكير لرفع مستوى الوعي وتنفيذ المشترك للوعود لمكافحة المرض. وأوضح ممثل منظمة الصحة العالمية في إريتريا أن داء الكلب يقتل حوالي 59 ألف شخص في جميع أنحاء العالم سنويا، 95% منهم في آسيا وأفريقيا، ودعا إلى بذل جهود كافة الجهات لمكافحة داء الكلب. وذكر ممثل منظمة الأغذية والزراعة في إريتريا السيد تيدروس سولومون أن المنظمة في شراكة مستمرة مع إريتريا في تعزيز خدمات الصحة الحيوانية وتعزيز الإدارة المشتركة وتنمية الاستثمارات المستدامة. وتم في المناسبة عرض أوراق بحثية حول الوضع الحالي وتحديات العينات واختبارها وأنشطة المكافحة والحجر الصحي، بالإضافة إلى الحجر وصيد الكلاب الضالة وتأثير أداء الكلب على الصحة العامة. وأفادت الأوراق المقدمة بتغطية تطعيم الكلاب التي كانت أكثر من 15 ألف بأكثر من 3 أضعاف في السنوات ال7 الماضية في البلاد. وأوصى المشاركون بدراسة عدد الكلاب والتخلص المبكر من النفايات المسببة لزيادة أعداد الكلاب الضالة، وإيجاد طرق وخيارات فاعلة للقضاء على الكلاب الضالة، واعتماد الكلاب المحصنة، وإنشاء مرافق الحجر الصحية المؤهلة في جميع أنحاء البلاد. عقد حاكم إقليم القشبركة السفير محمود علي حوري سيمينارا في 20 من سبتمبر الجاري لتعزيز دور الكوادر في البرامج التنموية بتقوية تنظيمات الجبهة وتوعية الكوادر حول الأولويات المرحلية.
وأوضح السفير محمود الجهود التي تبذل بتضافر إدارة الإقليم والجبهة والمؤسسات الحكومية المعنية لإنجاح برامج التنمية والسلامة العامة بتعزيز المشاركة الواسعة للمجتمع عبر تنظيمات الجبهة المنظمة التي تصل إلى مستوى الضواحي والقرى، وتأكيد الاستجابة إلى المشاكل الاجتماعية والخدمية من خلال المؤسسات الحكومية المعنية بالشأن. وأكد السفير محمود ضرورة تحلي الشباب والكوادر خاصة بسمات القيم الاجتماعية والوطنية الحميدة بجانب العمل الجاري على مستوى الإدارات ومؤسسات الجبهة المختلفة. وأضاف سكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة بالإقليم السفير محمود علي جابراء إن العمل جاري لتوسيع تنظيمات الجبهة بتعزيز دور الأعضاء والكوادر خاصة. وقدم المشاركون شكواهم المطالبة لإيجاد حلول لمشكلة المواصلات العامة وصيانة الطريق الرئيسي من ضمنها طريق أسمر بارونتو وتوزيع أراضي للأغراض السكنية، بالإضافة إلى تنظيم برامج زيارات للمناطق التاريخية والأثرية والمشاريع التنموية كجزء من الأنشطة التنويرية. خرجت وزارة الثروة البحرية في 24 من سبتمبر الجاري أكثر من 350 موظفا بمصوع في دورات مهنية قدمت ل16 أشهر من التدريب النظري والتطبيقي، وتضمن التدريب أدوات وأساليب صيد السمك وأعمال التقنية البحرية ومبادئ الملاحة البحرية وأنظمة التبريد وإشغال الحدادة والنجارة ومولدات الطاقة البحرية والطبيعية وإنتاج وطبخ المنتجات السمكية وتقنية المعلومات وإدارة الموارد البحرية بالإضافة إلى تسويق المنتجات البحرية. وأوضح وزير الثروة البحرية السيد تولي غلاتي أهمية تأهيل القوى البشرية لرفع معدل الإنتاجية وتأكيد الاستقلالية الاقتصادية، معربا عن عمله بدور المتدربين في أداء واجباتهم المهنية بفعالية في مجال تخصصاتهم. وأكد ممثل المتدربين في كلمته بمراسيم التخريج مدى فائدة الدورة في أدائهم المهني ومساهمتهم في رفع كفاءاتهم وقدراتهم الإنتاجية. وقدمت بالمناسبة محتويات من إنتاج المتدربين بحضور حاكمة إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرة أبرهة ومسؤولو رفيع المستوى بالإقليم. قدمت مساعدات مالية وأدوات مدرسية بتكلفة 99,000 نقفة ل 252 طالب من الأسر المحتاجة بمديريات حقات وعلب رعيد وكرن. قدمت مساعدات مالية وصلت إلى 62,750 نقفة ل 102 طالب، والتي جمعت بتبرع موظفي الحكومة بالمديريات بمرتباتهم ومساهمة أعضاء جمعية التعاونية المقاتلين، بالإضافة إلى تبرعات مواطني ضاحية عدالة وحرنة بحقات. وفي غضون ذلك قدم مكتب وزارة العمل والرعاية الاجتماعية بمديرية علب برعد أدوات دراسية بتكلفة 16,611 نقفة ل 140 طالب محتاج من كل ضواحي المديرية. وفي شأن مماثل تبرع ملاك أفران ST بمدينة كرن ب20,000 نقفة لتقديم 200 نقفة لكل من 10 طلاب محتاج. وأضافت الأنباء الواردة من وكالة الأنباء الإريترية إيرنا أن مواطنون ضحية حرنة التابعة لمديرية حقات قاموا بحمل تنظيف مزارع أسر الشهداء. تبرع عمال مختلف المؤسسات في الإقليم الأوسط ب96 كيس دم في الفترة من 23 وحتى 26 من سبتمبر. وقد تبرع في هذا الإطار عمال شركة عنبر باب التساهمية ب27 كيس دم، وطلاب مدرسة الإدارة والقيادة في وزارة الدفاع الكائنة في جازاباندا ب18 كيس دم، وعمال قسم القانون والنظام في الإقليم الأوسط ب10 كيس دم، وعمال المكتب المركزي في وزارة الزراعة ب19 كيس دم، وعمال من المكتب المركزي لإدارة الإقليم الأوسط ب22 كيس دم. وأعرب منسقو البرنامج والمتبرعين عن الارتياح للمساهمة في إنقاذ الأرواح. الأخبار العالمية بعد فاصل قصير، تفضلوا بالبقاء معنا. أعلن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أن توضيحات تم اقتراحها فيما يتصل بعقيدة استخدام بلاده للسلاح النووي، الأمر الذي توعد به مرارا منذ بدء الغزو الروسي لأوكرانيا.
مع مستشاريه نقل تلفزيون وقائعه تم اقتراح اعتبار شان دولة غير نووية ولكن بمشاركة أو دعم دولة نووية عدوانا على روسيا بمثابة هجوم مشترك على الاتحاد الروسي في إشارة واضحة إلى أوكرانيا. وأشار إلى أن روسيا تحتفظ أيضا بالحق في استخدام الأسلحة النووية إذا تعرض هي أو بيلاروسيا لأي عدوان بما في ذلك الاعتداءات باستخدام الأسلحة التقليدية. وذكر بوتين أن روسيا قد تستخدم الأسلحة النووية إذا هاجمتها أي دولة وإن أي هجوم تقليدي عليها بدعم من قوى نووية سيعتبر هجوما مشتركا. عبرت سفينة حربية يابانية مضيق تايوان للمرة الأولى في خطوة سعت من خلالها طوكيو للتأكيد على مبدأ حرية الملاحة في هذا الممر البحري الذي تؤكد الصين سيادتها عليه وفق ما أعلنته وسائل إعلام يابانية. وقالت هيئة الإذاعة والتلفزيون اليابانية ووسائل إعلام محلية أخرى أن السفينة الحربية عبرت الممر البحري ولم يصدر في الحال من وزارة الدفاع اليابانية أي تأكيد بشأن هذا العبور. وتأتي هذه الخطوة في عقب خطوات مماثلة قامت بها خلال السنوات الأخيرة سفن عسكرية أمريكية وأوروبية تأكيدا منها على أن المضيق هو ممر بحري دولي في حين تعتبره بكين واقعا بالكامل تحت ولايتها القضائية كونه يفصل البر الصيني عن جزيرة تايوان التي تقول بكين أنها جزءا لا يتجزأ من أراضيها. في هذه الأثناء أعلنت وزارة الدفاع التايوانية أنها رصدت حول الجزيرة 43 طائرة عسكرية و8 سفن حربية صينية خلال الساعات 24 الماضية. قال الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش أن الوقت حان لإنقاذ أنفسنا من ارتفاع مستوى سطح البحر مشددا على أنه لا يمكن السماح بالتدمير الشامل للدول والمجتمعات أو ترك أمان وتطلعات مليارات البشر ميتة في المياه. جاءت تصريحات غوتيريش في افتتاح الاجتماع العام رفيع المستوى المعني بالتصدي للتهديدات الوجودية التي يشكلها ارتفاع مستوى سطح البحر والذي يعد إحدى فعاليات الأسبوع الرفيع المستوى للدورة 79 للجمعية العامة للأمم المتحدة. وقال الأمين العام إن عالمنا في مياه خطرة وأن العلماء أفادوا بأن مستوى سطح البحر العالمي يرتفع الآن بشكل أسرع من أي وقت مضى خلال 3000 عام الماضية لكنهم لا يستطيعون أن يخبروننا إلى أين سينتهي هذا. وأكد أن هنالك حاجة إلى نتيجة مالية قوية في مؤتمر المناخ القادم بما في ذلك فيما يتصل بمصادر رأس المال الجديدة والمبتكرة. وأوضح أن هنالك احتياجا إلى مساهمات كبيرة في صندوق الخسائر والأضرار الجديدة كخطوة نحو تحقيق العدالة المناخية. أعلنت السلطات في كيتو عاصمة الإكوادور حالة الطوارئ مع استمرار حرائق الغابات في تدمير أجزاء من المدينة حسب ما قال عمدتها. واتخذت لجنة عمليات الطوارئ في كيتو القرار بعد تقييم الأضرار الناجمة عن حريق ضخم في منطقة جوبولو شرق المدينة. وكان الحريق الذي اندلع هو الأكثر تدميرا الذي واجهته المدينة في السنوات الأخيرة حيث أدى حريق مساحات كبيرة من النباتات وتدمير 6 منازل في شمال ووسط كيتو وغمر العاصمة بدخان كثيف. وتجرى جهود الاستجابة لحالات الطوارئ بينما تعمل السلطات على احتواء الحريق المتبقية. تذكير بالعناوين مرة أخرى. وفد إريتريا يشارك في اجتماع ارتفاع مستوى سطح البحر والدعم الإنساني الطارئ للسودان في نيويورك. إحياء اليوم العالمي للسيطرة على داء الكلب. حاكم إقليم الكاشباركا يعقد سيمينارا حول دور تنظيمات الجبهة في الأنشطة التنموية. بوتين يقترح مراجعة قواعد استخدام السلاح النووي. للمرة الأولى سفينة حربية يابانية تعبر مضيق تايوان. اجتماع أممي حول تهديد الوجودي لارتفاع منسوب مياه البحر.
وصلنا إلى ختام النشرة، إلى اللقاء.